كنت قبل اشتغل عماله واعزل مصرفي، وبين فترة وفترة كل احد اغبش للامام على ازور. ف بعد ماكو شغل والوالدة طاحت، فظليت اني بين الوالدة لما تطيب، وهم مشتاق للامام علي من زمان ما شايفه، فلوس مثل ما تقول ماكو. اي فانت تعرفون انتوا اكو عادة عند الناس يتمرض يجون يعطونا واجب، خوش حكي. اي فانا يم والدتي قاعد وتجي ناس وتطلع ناس، اي فانا مختنق. قالت لي خير؟ قلت يا والله انا محتار بينك وبين الامام علي من زمان ما رايح شايفته. هي كل مرة تروح وياي للامام علي. اي فقالت لي انا ما اقدر اروح وياك، هاك هاي مصرف كروتك وروح للامام علي وقل له ما تقدر تجيك مريضه. فانا رحت والله بس صرت قدام الامام علي قلت له حنيت لك يا علي شوفتك حلوة المانعني منك ظرف مرض امه والكروه. حنيت لك يا علي شوفتك حلوة المانعني منك ظرف مرض امه والكروه. سكتا وزورك كنت من العوز والشوغه، خافا صديقي يعرف ويداعب الصوغه. سكتاو سكتاو حنيت لك يا علي شوفتك حلوة المانعني منك ظرف مرض امه والكروه. سكتاو زورك كنت من العوز والشوغه، خافا صديقي يعرف ويداعب الصوغه. ام ندخل ضريحك علي كل هم ذبنه، وين انا اقول لك علي وتقول بالجنة. ام ندخل ضريحك علي كل هم ذبنه، وين انا اقول لك علي وتقول بالجنة. يرزقني يرزقني الله علي وتعنا شوفنك، ولا ظلن من السطح يوم يزورنا. يرزقني يرزقنا الله علي وتعنا شوفنك، ولا ظلن من السطح يوم يزورنا. بحكمك قبل يا علي ما جاعت الفقرة، وعلي ما جاعت. بحكمك قبل يا علي ما جاعت الفقرة، والطير فوق الجبل تفرش له بالسفره. بحكمك قبل يا علي ما جاعت الفقرة، والطير فوق الجبل تفرش له بالسفره. هنيالها على البخت شبعانه من نورك، ايش قد عندها حظ يا علي مقابلتك طيورك. هنيالها هنيالها على البخت شبعانه من نورك، ايش قد عندها حظ يا علي مقابلتك طيورك. وعد امه منك علق يومية تبكي ايش كثر وبراسها الشدة، وودتني لك يا علي قالت لي قل المرض حارمني من عده. وسلامتكم تاج راسي بعد قلبي، سلامتكم بعد عمر.